متوسط وتركت. ثالث متوسط. ايه. ايش عاجب؟ طلعت راسبه ب6. شو تضوجين؟ شو اسمك؟ مسرة. مسرة، شو تضوجين من الدراسة؟ يعني مو كلش. كنتي وقحة. اي، ما دام 6 وتقيسي. احس الثلاثة اصلا على مود وكاحتك مطلعك. اي والله، شو اسوي؟ حتى بالفنية رسبت. ليش؟ شو اسوي؟ والله ما ادري، صعب الثالث طبعا. لا، مو صعب، انت تسختين. تقريبا هيجي، اي. ليش ما حبيتي تكملين؟ ما كان عندك حلم تكملين؟ لا. ما تندمتي؟ هواية. صدق؟ والله. شنو بعد ما تندمتي؟ مثلا تقولين انا شلون هسه صرت كذا كان شيء. حلمي اصير ضابط، بس مع الاسف صرت ضابط على المواعين، اي والله. وهسه جاي رمضان. اليوم اللقاء كله ضحك وضحك. احكي لي على مواعيد رمضان شلون؟ ثابت علي. ثابت عليك؟ اي، يعني احنا مقسمين انا ومرت حماية هيجي، عليها البيت وعلي المواعين. واختك شنو رتبتها بالمواعيد؟ لا، هي مرت حماية. ضابط اي، بالمواعين كله علي، لا. كله عليك؟ اي. مصيبة. عادي، فدوه. زين، وجه مناشدة لعمتك. ما عندي عمه. صدق؟ اي والله. انت ومرت حماية. اي، بس انا مرت حماي بالبيت. إي؟ لا، اختي مرت حماي اختي مثل اختي والله، هي متقسمين الشغل والله. زينة؟ اي، الحمد لله. يعني مو لا، موجوده هي هناك. تخافين؟ ما في مجال؟ لا لا. هيك اكثر.